في مواقف وأحداث حزينة كتير بتعدي عليك بتنزف من طاقتك ومشاعرك. المشكلة مش هنا خالص لأننا بشر، والمشاعر بتاعتنا بتختلف من وقت للتاني ما بين خوف وحزن وتوتر وسعادة وغيرها من المشاعر. المشكلة بقى في تجديد المشاعر دي مرة تانية، وإنك أوقات كتير بيمر عليك مواقف مشابهة تفكرك بالمشاعر الحزينة دي مرة تانية. في الفيديو ده هنعرف أنواع الناس في التعامل مع المشاعر والحل الصح للتعامل مع المشاعر السلبية دي بمعلومات مثبتة علميا، وكمان من كتاب السماح بالرحيل للكاتب ديفيد هاوكنز. كمان ناصر العجيل ملخص الكتاب ده كويس جدا على القناة بتاعته. هنعرف كل ده واكتر بس بعد الانترو. في بداية كتاب السماح بالرحيل الكاتب هاوكنز بدأ بداية قوية جدا، وقال إننا في الدنيا دي بنسعى للسعادة بشتى الطرق. في اللي عايز يحقق السعادة دي في إن هو يعمل حاجة هو بيحبها، زي إنه يلعب كورة ويخرج مع أصحابه، أو زي اللي عنده هواية معينة بيحب يعملها. وفي اللي بيشوف السعادة في إن هو يساعد الناس، وفي اللي بيشوف السعادة في إن هو يكون أسرة، وفي ناس بتشوف السعادة في السفر وفي الرحلات. أنواع كتير قوي للسعادة، وكل واحد بيبقى عايز يروح لها بالطريقة بتاعته. الكاتب بقى سأل سؤال جوهري قوي في الكتاب ده، وقال إن طالما في طرق كتير قوي للسعادة كده، ليه في ناس برضه حزينة وتعيسة وممكن الموضوع يوصل بيهم لحد الاكتئاب؟ وكانت إجابته عن السؤال بكل بساطة هو إن المشاعر السلبية دي موجودة جوانا، وطول ما في مشاعر سلبية موجودة جواك عمرك ما هتحس بالسعادة اللي حواليك. مثال بسيط جدا، الطفل لما بيشبط في لعبة، لو جبت له لعب الدنيا كلها جنبه ما بيحسش بالسعادة غير بامتلاك اللعبة اللي نفسه فيها. المشاعر السلبية دي بقى بتكون نتيجة لأحداث حصلت في حياتنا، واحد فقد شخص عزيز عليه، أو واحد تاني خسر واحد صاحبه بسبب موقف محرج اتعرض ليه. ايا كان ايه هو الحدث، الاحداث دي عملت عندك مشاعر حزن وقلق وتوتر ارتبطت بالحدث ده. كل ما تشوف موقف مشابه المشاعر السلبية دي هترجع لك تاني. بس السؤال هنا بقى، لحد امتى؟ لحد امتى كل ما تشوف موقف مشابه تحس بنفس الحزن والمشاعر السلبية؟ بص، هو انت في الطبيعي بتحاول تتخلص من المشاعر دي بثلاث طرق بس انت مش حاسس. خليني في الاول اقول لك الثلاث طرق دول. اول طريقة وهي كبت المشاعر، بتحاول تداري المشاعر دي عن الناس، حتى احيانا في ناس بتحاول ان هي تداري المشاعر دي عن نفسها. تلاقيه بيحاول بأي طريقة ممكنة إن هو يفكر في أي حاجة تانية. كبت المشاعر ده بيخلي عقلك اللاواعي يخزن المشاعر الحزينة دي، بيفضل يخزن فيها يخزن فيها يخزن فيها، زي ما بنقول كده اللي هي التراكمات. وتيجي على مشكلة بسيطة جدا وبتنفجر، وبيبقى حال الناس اللي حواليك: ايه يا عم، ده مشكلة بسيطة يعني مش مستاهلة كل ده. أدهم شرقاوي كمان وصف الحال ده في كتاب السلام عليك يا صاحبي بالشجرة الضخمة، تفضل تخبط فيها يوم واتنين وتلاتة، ممكن كمان أسبوع وشهور، وتيجي آخر خبطة توقع الشجرة دي على الأرض. في الحقيقة الخبطة الأخيرة دي مش هي اللي وقعت الشجرة، لكنها كانت نتيجة لتراكمات قبل كده. وده أول نوع من أنواع الناس اللي بتتعامل مع المشاعر. نيجي بقى للنوع التاني، وهي بصراحة معلومة مغلوطة عند معظمنا: يا ابني لو في حاجة مزعلاك فضفض وطلع اللي جواك يمكن ترتاح. الكلام ده للأسف مش صح 100%. مش كل المشاكل لما تتكلم عنها هترتاح، بالعكس ده هاوكنز ذكر في الكتاب بتاعه إن لما بتتكلم عن المشاعر أو الحاجات اللي هي مضايقاك أنت كده بتنمي المشاعر دي، ولما بتصرح بيها بتزودها أكتر. طب أمال أعمل إيه؟ أكبت مش نافع، اتكلم برضه مش نافع. اصبر بس لما تعرف النوع التالت. النوع التالت بقى وهو الهروب من المشاعر دي، بتدور على اي وسيلة ترفيه تبعدك عن التفكير في المشكلة دي، بانك تخرج او تلعب او تتفرج على فيلم. ونرجع برضه لنفس المشكلة، ان المشاعر دي لسه جواك ولسه ما تخلصتش منها. الحل بقى ايه؟ هاوكنز ذكر الحل بقى والآلية بتاعة التخلص من المشاعر السلبية دي في الكتاب بتاعه السماح بالرحيل، يعني سماح للمشاعر السلبية دي بالرحيل. وقال ان الحل بكل بساطة انك تحاول تعيش الحزن ده في وقتها، واستسلم له خالص وعيش الحزن ده تماما عادي جدا. انت بشر، دي ما فيهاش اي حاجة. عيش الحزن بتاعك في وقتها. بكده انت بتعمل تدريج للمشاعر دي، كل مرة عن مرة المشاعر دي بالنسبة لك بتقل، ومع مرور الوقت انت سمحت فعلا للمشاعر السلبية دي بالرحيل. مثال بسيط، لما بتفقد شخص عزيز عليك في الأول خالص بتكون متأثر وحزين، والحزن عندك في أعلى ليفل. الحزن ده بيفضل يقل معاك مع الوقت، يقل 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 لدرجة إن أنت خلاص بقيت تفتكر الشخص ده وتترحم عليه بكل سلام نفسي. تبدأ الصورة الأصلية تتضح ليك إن خلاص ربنا يرحمه وإن إحنا كلنا هنموت. بس ده كان تلخيص لكتاب السماح بالرحيل للكاتب هاوكنز. أتمنى إن أكون أفدتك بمعلومة حتى لو كانت صغيرة. لو عايز تشوفني تاني لايك ومتابعة لو بتشوفني من على الفيسبوك، اشتراك لو بتشوفني من على اليوتيوب.